تحس ليا الشرف نطلع معاك، راه منين طلعت معاك راه فين الشو؟ انت طالعه محترمه وهذا محترم، حنا كنهضروا محترم، فين الشو؟ فين الشو؟ انا بالنسبة لي ما كاينه حتى شوهه، ولكن كنهضر على شي ناس كيبقاو يديروا شي تعاليق سلبيين، فهمتي؟ دابا انت غتهضر، انت كتعيشي بالناس ولا كتعيشي بك انت؟ عيش انت. انا ما حنا ما كنعيشوش بالناس. صراحة دابا طالعه زعما ما مسوقاش لحتى شي واحد اللي بغى يهضر يقول شي. ما كنعيشوش بالناس، تعيشي بالشخصية ديالك. الا جيتي تعيشي بداك الشيء اللي بغاوه الناس راه ما عمرك تزيدي لقدام. انا نعيش انا شكون انا، ونعيش كما بغيت انا، وكما بغى الله يشوفني، وكما بغاو والدي يشوفوني. اما الا جيت باش نعيش الناس ما عمرني غنعيش مزيان. الناس راه حال وحوال، مرة يقولوها فيك زوينة، مرة خير. خصك تكون انت شخصية، تكون فارض راسك، فهمتي؟ انت طالعه هنايا قلتي جوج كلمات معقولين، انا باغا نتزوج، ما طلعتي هنا انا باغي نفسد ولا باغا نصح، ولا طلعتي كتلوزي لينا، طلعتي كتقولي الزواج. الحمد لله جالسة في داري شاده عليا محتار كل. اذا دابا السيد بغيتي ولا ما بغيتيش؟ خلاصه. ما عرفتش كنحشم زعما الا كان vrai هضرتو بصح ومعقول راني بغيتو، ما كانش زعما الا كان هو باغيني صافي. ما عرفتش والله تلفت كنحشم. دابا كاين فيها بغيتو ما بغيتوش، جوج كلمات. دابا انت شنو بان لك؟ انا ما بان ليا والو، انا ما بان ليا حتى حاجة. انا بنت دابا انا الصراحة دابا السيد جاني معقول ياك، زيدي، ولكن ما عرفتش قلبي ما مرتاحش مزيان. شنو هو اللي مرتاحش لك قلبك؟ شنو هو اللي مرتاح لك قلبك؟ ما عرفتش والله ما عرفتش. انا الحاجة الوحيدة اللي ما ارتحيت لهاش انه الحاجة الوحيدة هو الصراحة الدري كيبان ولد عائلة طريف مسكين الله يعمرها ضربينا غير من طريقه الهضرة ديالو والحوار ديالو معانا وحق الله. ولكن الحاجة الوحيدة اللي ما عجبتنيش هو انه ما مستقرش في بلاصة وحده، وكان وخفت لا نمشي نديه ويصدق، فهمتي، يصدق مخليني هنا في المغرب ولا شي حاجة. هذا هو التخوف الواحد اللي خفت منه. ما هو صراحة ما فيه ما يتعب راجل. دابا انت ما تيقاش في راسك ياك؟ ماشي ما تيقاش في راسي، انا ما بقيتش كنثق في الناس الفقيه، ما بقيتش كنثق في الناس والله ما بقيت كنثق، فهمتي؟ حيت دازت عليا وتعاودات، فهمتي؟ يعني دابا صعيب باش نثق. شنو داز عليك ياك انت باقا عزبه؟ وراني مازال عزبه، ولكن دازت عليا. داز عليا شكون داز عليك؟ ماشي من جهة الدراري، من جهة البنات دازت عليا انا، من جهة الصحابات، ماشي من جهة الدراري الولاد. الصراحة راه تعاشر مع دري وما تعاشرش مع دريه في هذا الوقت هذا. على خاطرك على خاطرك سي معاد. كيف ليا البطاطا صاحبي؟ اودي كيصيفط لك في البطاطا. الله يسخر لها، الله يسخر لها. سخوطة اودي. اودي صيفط لها 500 درهم ديال البطاطا بلا ما يعيق. اودي حرام عليك، حرام عليك اخويا، علاش كتحطي ليا وجهي بالبطاطا؟ والله حتى حشومه. ايوا اختي ما عنديش مشكل. انا الصراحة انا جيتوني مع بعضياتكم زوينين تبارك الله، ما فيكم ما تعيبوا. الله يخليك، ربي يخليك، الله يجازيك بخير. وهي عاوتاني كيبقى القرار ديالها، كيبقى القرار ديالها. اصاحبي زكاو البطاطا الله يحموها، زكاو اصاحبي، زكاو اصاحبي، هذا 49 اصاحبي، زكاو اصاحبي. اوني مصيبة كحلها. اشريف هذا هو اللي ما كنحملش انا. سي اللي عاود دار البطاطا غنبلوكي، انا نقول لكم من هنا. وحربوا شي واحد يدير البطاطا دابا، حنا كنهضروا مع الناس اصاحبي. الفقيه. دابا واش ما شنو هو اللي ما عجبكش فيها؟ شرحي لي مزيان. انا باغا راجل يكون مستقر في بلاصة وحده. يعني هو قال لك فين ما مشى يديك معاه، مشى للمغرب غيديك معاه، مشى لاوروبا غيديك معاه. فين خفتي انت دابا؟ انا دابا ماشي خفتو لي يسمح فيا. اختي علاش نسمح فيك واحد الهضرة؟ كما كنقولوا حنايا، كما كتعرفي الريافه هي اول حاجة كتعرفيهم معقولين. دابا انت في نظرك غنجي نعطي واحد الوجه وفي الاخر نطيح بهذيك الوجه اللي عطيت النهار الاول؟ لا يمكن. قال لك 7 ايام ديال الباكور دغيا كتسالي. لا مش نقول لك، انا شرحت لك، قلت لك امنت الناس الا كتبت شي حاجة راه ما نمشي منا حتى نقد معك المسائل كاملين. اذا ما تختلفيش السبب، اذا راه وضحت لك، اذا واضح. ما غاديش نخليك هنا نقول لك انا غنمشي لهي وغنخليك هنا حتى نقول لك بلاتي عليا تصبري عليا. انا قلت لك نقد معك كلشي نمشي، ما غنتحرك منا اذا حتى نقد كلشي. اما ما كنتيش مقتنعة ما ديريش السبه مثلا بهذيك الحاجة، كيبقى انت وراحتك، عاد تقولي اه ولا لا، هذاك الشيء يبقى القرار ديالك. يتحرم عليكم والله. الفقيه شنو بان لك دابا؟ اجي نقول ندير واحد الحل. ندير واحد الحل. شنو هو هذا الحل؟ هو انت الا كنتي خايفة من هذه القضية، هو الشرط اللي غيكون شنو هو؟ هو انه هذه السيدة هذه انت كواحد مقيم في اوروبا، يعني دير مثلا ديروا العقد، ياك؟ ديروا العقد، كي ديروا العقد هربي لداركم. لا نديروا العقد ما نمشيش معاه بحال هكا. ما تروحيش، خليك في داركم، ديري العقد سني، خليه هو يمشي يقضي الغرض ديالو في اوروبا حتى مسائل قاد المسائل ديالك، يصيفط لك الفيزا ديالك، روحي عنده لهيه. لا اسمح لي اخويا الفقيه، انا يعني انا ما بغيتش، انا نهار مثلا غندي مع الزوجيه، نهار غنقد ليها كلشي. اذا ما تعرف نديروا العرس انا وياه، نقدوا الوراق ديالنا، اي حاجة نقدها في الاول، فهمتي؟ اذا انا ماشي كنقول لك غنخلي اخويا راه ما عندكش ال réseau. تزوج نخليك هنا بين هذيك الوقت ديال الزواج، راه بينها نقد تما، فهمتي؟ ما سمعتش بنتي. عاود الهضرة، اش قلتي؟ عاود الهضرة. قلت لك انا ما قلت لكش انا نتزوج بك ونخليك هنا ونمشي لهي عاد نقادك. انا قلت لك قبل ما نتزوجوا نقاد لك كلشي. اذا ملي نديروا الزوجية ديك الساعة نقاد لك الوراق ديالك، نقاد لك المسائل ديال كلشي، واش فهمتي؟ ولكن زعما فهمني دابا واش نبغي نقول انا نخليك هنا ونمشي. لا دابا حنا قلنا لك زعما بحال كتزوج بيا. اختي يعني اسمع باش نجيك باختصار، باش نكونوا دابا واقعيين. اسمع عندي، اسمع دابا انت نهار غتزوجي واحد الشخص، انت داك الزواج اللي غيكون بيناتنا غنقد هذاك الوقت اللي غيكون ديال الخطوبة، مول الخطبة انا وياك غنقدوا الوراق انا وياك، واش فهمتي؟ اذا ملي غنديروا الزوجية، حيت الوراق هما كيطلبونا في الاول التصاور بان هذه مرتك، تثبت لينا، عطينا شي اثبات بان هذه مرتك، هذه فهمتي، كتثبت لهم بهذوك التصاور بان مرتك. اذا قلت لك اسيدي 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 انا ما نحركش من حتى اسيدي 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 اسمعني الله يرحمك، اسمعني. واش انت متفق على هذا الاتفاق اللي اتفقنا عليه ولا لا؟ مني تسني العقد البنت ما تمشيش معاك، غتمشي لدارهم، تمشي انت لاوروبا تقضي الغرض، تصيفط لها الفيزا، تصيفط لها المسائل، تجي عندك تما تحصل عندك تم. متفق؟ نعم ام لا؟ متفق. هذا هو الشرط ديالها. متفق. الا انت هذاك الشيء اللي بغيت نقولها حتى انا، ما عنديش مشكل. قابلوا، ما عنديش مشكل، ما عنديش مشكل. سمعتي الشروط ديال الصداق وداك الشيء؟ ما عنديش مشكل، قابل. لا سمعتيش الشروط ديال الصداق ديال الخدمة؟ نتفاهموا، بغيتي نتفاهموا على داك الشيء. الشروط ديال الخدمة الصداق هذاك الشيء اختي ما كاين. واه ملي نهضروا حنا غنتفاهموا فيه ونقول لك الصداق وقولي لي شنو بغيتي وانا نقول لك شنو بغيت. لا حيت هو راه كتب داكشي، يعني من الاول دار النداء قال زعما شنو هاد البنت الشروط ديالها واشنو الشروط ديالها. عطلت الشمس كما سمعت قال لك 5 المليون. ها راه سمعت راه مادام طلعت، راه مادام سمعت كلشي. يعني انت ما عندكش مشكل؟ مادام طلعت راه مادام سمعت. السيد راه عنده الفلوس كيروز تبارك الله، واش غيبقى يقول لك 5 ولا 10؟ واش حنا غنهضروا على قد الحال. واش حنا دري صغار؟ حتى راه الدري تبارك الله تبارك الله راه من وجهه يبان السيد على خير تبارك الله، راه تيفطر ب cornflakes. الله يخليك. والله الا كيفطر ب cornflakes هذا، نحلف عليها بالله والله العظيم. السيد راه بخير وعلى خير تبارك الله، كيفطر ب4 الكيريات و6 البيضات بلديين والجبن تبارك الله والخير موجود. حتى وكلي تيبانوا والديك. الله يهدي. مرحبا. وتاكلوا شوي يبانوا والدي، علاش لا؟ ريافه راه ناس الكرم، انا راه مشيت عندهم في السيما ولا في الناظور تبارك الله، واحد الكرم واحد الاقبال واحد تبارك الله، ناس تبارك الله كرم. راني عايشه مع ريافه، راني عايشه في الحسيمه الفقير، راه كنعرف زعما ريافه مزيان، وهي راه عايشه في الحسيمه. الله يعمرها دار. كاينه في الحسيمه؟ واه كاينه في الحسيمه. مزيان مزيان، الله يسخر لك تبارك الله. بلاتي ندير واحد التصويت للجمهور، الجمهور باغي يصوت. بلاتي الجمهور باغي يصوت، الجمهور باغي يصوت. بلاتي انا غنشوفوا التصويت. بلاتي يلا، اللي بغى هاد الزواج يكمل يبتسم، اللي قال حبس الزمر وحبس المرقه يبكي، اللي قال كمل يضحك، اللي ما بغاش هاد الزواج يبكي. يلا بسم الله كلشي صوت. يلا اللي قال هاد الزواج يبقى يبتسم، اللي ما بغاش يبقى يبكي. ابردي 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 ابردي. لطيف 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 لطيف. نيد الحرب، الحرب العالمية. اي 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 4200 باكين، 2400 ضاحكين. لا اله الا الله، شكيلة هادي. ويلي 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 ويلي. ايوا اللي بالك الفقيه. انت واش الدريه عجباتك؟ ما شاء الله. انت الدري عجبك؟ الصراحة ماشي 100%. ايوا الله يسخر لك اختي. اش راك نقول لك؟ ضرك الراس الفقي ولا؟ هي باينة، شوف.